باراك شيطان يكتب الجغرافيا بضحكة خفية بقلم صلاح الدين الكردي. نوبار. توم باراك لا يظهر كدبلوماسي يؤدي وظيفة، بل كروح مظلمة تنفخ في هشاشة الشرق ما يكفيه ليشتعل. الرجل لا يتحدث بل يسحر، لا يحل بل يفسد، وكل جملة ينطقها تتحرك بعدها خرائط كاملة كأنها لوح من الرمل تحت قدم شيطان يعرف أين يضغط وأين يحدث الشق. لم يعد باراك مبعوثا عابرا، بل صار خيطا ممتدا بين أنقرة ودمشق وتل أبيب وبغداد وبيروت، يربطها لا ليجمعها بل ليهز استقرارها في اللحظة التي تظن فيها أنها فهمت موقعها. حين قال للأتراك إنهم أكبر حلفاء أمريكا في الناتو، كان يرمي لهم بقطعة سكر، لكنه دس السم في نهايتها حين أضاف أنهم غير محترمين في أوروبا. جملة صغيرة لكنها تكسر ظهر توازنات عمرها عقود. إنها طريقة الشيطان حين يمدح لكي يجرح ويواسي لكي يزرع الشك. أوروبا التي دفعتها واشنطن إلى صدام طويل مع روسيا، يعاد الآن إنتاج التجربة ذاتها مع تركيا، دفع هادئ نحو هاوية إقليمية ستجد أنقرة نفسها فيها وحيدة، متخيلة أنها ترتقي بينما هي في الحقيقة تنزلق. وبالأسلوب نفسه الذي يبيع فيه الشيطان حلما لمن يفتش عن مخرج، باع باراك لدمشق وهما منمقا عن صفقة مع إسرائيل. أقنع الشرع بأن تل أبيب غير قادرة على سحق حزب الله، وأن الحرب على عدة جبهات ترهقها، وأن باب التفاهم مفتوح. لكنه في اللحظة نفسها كان يقف في العراق يحذر من دخول الفصائل الشيعية إذا توسعت الحرب. أي عقل هذا الذي يحدث دمشق عن المصافحة ويحدث بغداد عن الجحيم؟ إنها ليست وساطة، بل لعب مزدوج يبقي الجميع في دائرة قلقهم ويدفع كل عاصمة إلى مطاردة ظلها. ومثل إبليس حين يخاطب كل قلب بما يناسب ضعفه، يحدث تركيا عن وحدة سوريا وعن ضرورة ضم قسد إلى الجيش السوري، ثم يعود إلى القول إن الأكراد محميون ولا يمكن فرض حل عليهم، كأنه يعرض خريطة واحدة بلونين مختلفين. لتركيا يعطي وعدا بدولة مركزية، وللأكراد يعطي ضمانة بأنهم أصل المعادلة. وهكذا يوقظ قلق الطرفين ويدفعهما للمواجهة غير المعلنة، بينما تنظر واشنطن إليهما بعين الصياد الذي يراقب فريستين تتصارعان قبل أن تنضجا. وفي اللحظة التي كانت حكومة الشرع تحاول فيها الاقتراب من تفاهم مع إسرائيل في أذربيجان، انفجرت أحداث السويداء كضربة على الرأس. خرج الشرع بعدها ليقول إنه تعرض لمؤامرة. لم يكن بحاجة إلى ذكر اسم الفاعل، فاليد التي تحرك الخيوط صارت واضحة. باراك لا يسمح لدمشق بأن تدخل أي تفاوض من موقع القوة، بل من موقع المرتبك الذي يفقد توازنه كلما اقترب من مكسب سياسي. هكذا يعمل الشيطان، يوسوس لك على الطريق ثم يدفعك إلى التعثر قبل الوصول. لكن باراك لم يكتف بتسميم وعي أنقرة ودمشق، بل بدأ يهيئ المناخ لضربة إسرائيلية جديدة لا تشبه ما سبق. ليست ضربة ضد حزب الله وحده، بل عملية تطال قادة الفصائل السنية المتشددة في طرابلس وتمتد إلى الجنوب السوري، وتعيد ترتيب خريطة الانتشار، خصوصا بعد انسحاب الميليشيات التركية والجولاني من خان أرنبة بلا رصاصة. وكأن الشيطان أنهى مهمته هناك، فلم يعد يحتاجهم على المسرح. وفي الخلفية تتحرك واشنطن بخط واضح، تصنيف الإخوان على قوائم الإرهاب، ثم ظهور وزير خارجيتها على فوكس نيوز للحديث عن خطر الإسلام السياسي على الغرب والخليج. عدم ذكر قطر لم يكن سهوا، بل ترك نافذة يبقيها الشيطان مفتوحة لوقت لاحق. هذا الإعلان ليس قرارا أمنيا فحسب، بل تمهيد لتحالف جديد يشبه التحالف الدولي ضد داعش، لكنه هذه المرة ضد الإسلام السياسي بكل أشكاله، وبمشاركة دول عربية كثيرة، وبوجود إسرائيل ضمنيا كضربة لتركيا وإيران معا. وفي هذه اللحظة يتقدم نتنياهو إلى مشهد غير مألوف، لا يتحدث عن الجولان بل عن دمشق نفسها. يعلن رغبته في منطقة منزوعة السلاح تمتد من العاصمة إلى جبل الشيخ، ويتحدث عن حماية الدروز وعن اتفاق ممكن إذا فهم السوريون المطلوب، وعن الدفاع داخل سوريا لا على حدودها. الجيش الإسرائيلي يتقدم نحو خان أرنبة، واجتماع الناقورة يوصف بأنه إيجابي، وإسرائيل تتصرف كمن يعيد رسم فضائه الأمني بيده لا بخرائط منظمة دولية. هذا ليس خطابا، بل إعلان مرحلة جديدة تمتد من الجنوب السوري إلى الساحل اللبناني. هكذا تتشابك خيوط الذاكرة التي حملت ملامح السقوط التركي والصراع الوجودي بين إسرائيل وتركيا وإيران، ومشاريع الشرق الأوسط الجديد ومعبر داوود، والممرات الاقتصادية التي تعيد هندسة المنطقة،
وبداية البحر الذي يبتلع الجسر التركي. كل هذه التراكمات تظهر اليوم بوجه أوضح ليس انهيار الدول ما يرسم الخرائط، بل انهيار وعيها. وليس القصف ما يعيد تشكيل الشرق، بل الكلمات التي ينطقها رجال من طراز باراك. إنه شيطان يحرك الشرق كما يحرك خرزة مسبحة بين أصابعه، ضغطة على أنقرة، همسة في دمشق، تحذير لبغداد، إشارة لتل أبيب، فوضى في السويداء، تلويح بتحالف جديد، ووعد كاذب بسلام لا يكتمل. الشرق يدخل مرحلة ترسم فيها الحدود بالظلال لا بالمدافع، وتكتب فيها الاتفاقات بالأوهام لا بالأحبار. وكل خطوة من خطوات باراك تقول شيئا واحدا: الخرائط القديمة انتهت، والشرق يولد من جديد، لكن على هيئة قدر يكتبه شيطان يعرف تماما أين يضع إصبعه، بقلم صلاح الدين الكردي نوبار. هكذا